وَأَسْتَعِينُ اللَّهَ فِي أَلْفِيَّةِ مَقَاصِدُ النَّحْوِ بِهَا مَحْوِيَّةِ بَلْ حَذْفَهُ الْزَمْ إِنْ يَكُنْ غَيْرَ خَبَرْ وَأَخِّرَنْهُ إِنْ يَكُنْ هُوَ الْخَبَرْ تفكيك البيتين على هذا النحو ولا تجئ أيها النحوي أو الدارس مع أول أي مع عامل أول قد أهمل بمضمر لغير رفع أوهل أي أهل صار أهلا للعمل بل حذفه الزم أي بل إلزم حذفه إن يكن غير خبر إن لم يكن خبرا فاحذفه وأخرا هو النون للتوكيد وأخرا هو إن يكن هو الخبر أخرا ذلك الضمير إن يكن هو الخبر إن كان من باب الخبر والمسألة بعد هذا التفكيك أظنها سهلة وبالمثال يتضح المقال يقول لا تجئ مع أول قد أهمل بمضمر لغير رفع أوهل لغير رفع أي ضمير نصب فنقول مثلا كلمت وكلمني زيد كلمت وكلمني زيد الأصل إذا جئت بالضمير هو يقول لا تجئ مع أول قد أهمل الأصل إذا جئت بالضمير مع الفعل الأول أن تقول كلمته وكلمني زيد لكنه يقول لك لا تأتي بهذا الضمير ما دام أن الأصل فيه أنه ليس من باب المبتدأ والخبر كالمثال الذي ذكرناه فلا تقول كلمته وكلمني زيد هذا إذا كان ليس من باب المبتدأ والخبر أما إذا كان من ذلك الباب فله الكلام الآخر الذي ذكره في قوله وأخراه إن يكون هو الخبر طبعا هناك بعض الشواهد التي وردت في إثبات الضمير مع المنصوب مثلا أو مع المجرور ولكنها تعد شاذة ومن ذلك إذا كنت ترضيه ويرضيك صاحب ترضيه الضمير يعود إلى صاحب فأثبت الضمير فهذا شاذ والقواعد لا تخرق بمفردات الشواهد أما إذا كان أصله المبتدأ والخبر فهنا نؤخره ونمثل له بهذا المثال أظن ويظنني زيدا عالما إياه أصل الكلام أصل الكلام من حيث المعنى أظن زيدا عالما ويظنني عالما هذا هو الكلام فأردنا أن نسبك هذا الكلام في جملة واحدة فماذا نقول أظن زيدا عالما ويظنني زيد عالما نقول أظن ويظنني زيدا عالما إياه الآن أظن له مفعولان ويظن له مفعولان أظن ويظنني زيدا هذا مفعول أول لأظنه وعالما مفعول ثاني لأظنه أما المفعولان اللذان هما ليظن فيظنني هذه الياء بقي المفعول الثاني هل نقول يظننيه كما قلنا أو نحذفه كما هي القاعدة السابقة لا نذكره ولكن نؤخره فنقول أظن ويظنني زيدا عالما إياه إذن تفكيك المثال أظن زيدا عالما يظنني إياه يعني يظنني عالما إياه ضمير يعود إلى عالما هذا هو البيان هذه المسألة وهي سهلة وما أظنها ترد في الكلام إلا قليلا ولهذا هذا هذا الباب قليل النفع الباب كله إلا ما يتعلق بأوله أو بالأصل في التنازع هذا وإلى اللقاءات إن شاء الله شاء الله شكرا شكرا LAURA asturismo